السلام عليكم. قبل أن تجيب عن أي شبهة عليك أن تعرف من الشخص الذي طرح هذه الشبهة، هل هو مسلم أم ملحد؟ هناك فرق جوهري في التعامل مع الشبهة. لو كان طارح الشبهة ملحد، متخيل ملحد يطرح شبهة، هنا تهدم له إلحاده، تهدم إلحاده. قبل أن تجيب عن شبهته تدمدم له إلحاده، تستأصل إلحاده من قلبه، وإلا ما وفيت الإجابة حقها. ملحد يعني ابن الطبيعة، ابن هذا العالم المادي، ذرات دماغه هي نفس ذرات المادة، تحكمه نفس القوانين التي تحكم المادة. فالإلحاد يقتضي أن الإنسان لا فرق بينه إطلاقا وبين العالم المادي. وكما يقول الملحد كارل سيجان: القوانين التي تحكم الإنسان هي نفس القوانين التي تحكم قطعة حجر. الإنسان من نظرة إلحادية تحكمه قوانين مادية صارمة، فنحن إلحاديا كائنات جبرية تخضع لقوانين هذا العالم المادي، كائنات جبرية أي مجبرة على أفعالها، تسير في معادلات حتمية ليس لها اختيار. قوانين المادة تحكم كل شيء من حولك وفي دماغك. لو كان الإلحاد، احفظوا هذه القاعدة، لو كان الإلحاد صحيحا فنحن لسنا أكثر من خط سير لمجموعة من المعادلات. ولذلك سام هاريس الملحد الشهير له كتيب بعنوان الإرادة الحرة Free Will. في هذا الكتاب يقرر أن الإرادة الحرة من وجهة نظر إلحادية مجرد وهم. مفيش حاجة اسمها إرادة حرة، مفيش حاجة اسمها اختيارية في العالم الإلحادي. فنحن إلحاديا نعيش في عالم حتمي جبري. وهنا يظهر السؤال: كيف إذن أيها الملحد فهمت أن هناك شبهات؟ لو كان الإلحاد صحيحا فنحن لن نفهم أصلا أن هناك شبهات، لن نشعر بوجود الشبهة، لأن الشبهة تعني أن شيئا قد حصل والمفروض ما كانش يحصل، قول أو فعل حصل وما كانش المفروض يحصل. لكن هذا الكلام لا معنى له لو كنا في عالم حتمي جبري، لا وجود للشبهة ولا معنى للشبهة في عالم جبري. فداخل العالم المادي الجبري هذا محل الأحداث هو نفس المحل الذي تحدده القوانين الفيزيائية، وكذلك نفس الأمر في السلوك البشري. محل كل حدث في السلوك البشري هو نفس المحل الذي تسير عليه فيزياء حركة الذرات. فالدماغ البشري ليس أكثر من ذرات تحكمها أيضا قوانين فيزيائية جبرية صارمة. وبما أنه لا توجد ذرة، ليس هناك ذرة في هذا العالم تخالف قانون فيزيائي. كل ذرة في دماغك، في دماغي، في دماغ أي إنسان، كل ذرة تسير بقوانين فيزيائية جبرية مادية صارمة. مفيش ذرة تقول لك أنا مشيت هنا والمفروض كنت أمشي هنا، مفيش هذا الكلام. لو أضفت حامض إلى قاعدي فالنتيجة هي ملح وماء. لو كررنا هذه التجربة مليار مرة نفس النتيجة. ليس هناك ذرة تخالف قانون فيزيائي. إذا محل كل حدث في السلوك البشري هو نفس المحل الذي تحدده فيزياء حركة الذرات، وبالتالي طبعا مش هيكون في أي اختيارية. فمن أين أيها الملحد عرفت أن هناك شبهة؟ وكيف توجد شبهة أصلا؟ لما تقول لي أن هناك شبهة معينة في النص الشرعي، كان المفترض أن يكون النص الشرعي بهذا الشكل. كلمة كان المفترض دي، هذه الكلمة تعني أن هناك اختيارية، تعني أن هناك حرية إرادة، تعني أنك تفهم أن هناك اختيارية، وأنك تؤمن بهذه الاختيارية، تؤمن بأن هناك حرية إرادة. لكن هذه الاختيارية وهذه الإرادة الحرة ليس لها وجود إلا لو كنا مكلفين مخيرين، لأن العالم المادي كما قلنا ليس فيه أي اختيارية ولا معنى حتى لحرية الإرادة. الملحد لا يقول بالشبهة إلا لأنه يعلم بفطرته أن هناك حرية إرادة، وأن هناك اختيارية، وأن الإنسان يمكنه أن يفعل كذا ولا يفعل كذا. الملحد لا يقول بالشبهات إلا لأن العالم الإنساني، هذا العالم البشري، ليس عالما جبريا. فعندما يطرح ملحد شبهة فهذا يعني أنه بفطرته
يقرر أن هناك عالما اختياريا تكليفيا بجوار العالم المادي. لو كان هذا العالم مجرد معادلات وأرقام جبرية فكل الجرائم التي ترتكب هي نتاج رياضيات معقدة في الدماغ لا أكثر. كل الجرائم من وجهة نظر إلحادية جبرية هي فيزياء ذرات، وبالتالي ما كنت لتعرف أيها الإنسان أن هناك جرائم أو صواب أو خطأ، فاستيعابك أيها الملحد للصواب والخطأ والشبهة يؤكد خطأ إلحادك لو كنت تعي. اسمعوا الملحد الشهير سام هاريس ماذا يقول عن الإرادة الحرة. هحاول أقنعكم أن الإرادة الحرة وهم. أنتم ملاحظين حجم التناقض؟ لو كانت الإرادة الحرة وهما لما حاولت أن تقنعنا بذلك، ولما فهمنا أصلا معنى الإقناع، ولما كانت عندنا قناعة. الإلحاد مضطر لأن يقول بالجبرية، لأن يقول بأننا في عالم جبري وبالتالي نحن كائنات جبرية. الإلحاد مضطر لهذا القول، لكن الإنسان بفطرته يدرك أن عنده اختيارية وعنده إرادة حرة. لذلك الملحد حتى يتوافق مع إلحاده بيحاول يقنعك أن هذه الإرادة الحرة مجرد وهم. فهنا يقع الملاحدة في التناقض المدهش، تناقض بين التصور الجبري الإلحادي المادي وبين إدراك الإنسان اليقيني بفطرته أنه حر مخير. هذا التناقض يصيب بالفزع كما يقول الملحد ريتشارد دوكنز. It's a question that I dread actually because I don't have a very well thought out view about it. I think that, I mean, I have a materialist view of the world. I think that that things are determined in a rational way by antecedent events, and so that commits me to the view that when I think I have free will, when I think that I'm exercising free choice, I'm deluding myself, that my brain states are determined by physical events, and yet that seems to contradict, to go against the very powerful subjective impression that we all have, that we do have free will. ريتشارد دوكنز يعترف بالفزع من هذا التناقض. طبعا دعاة الإلحاد العرب، الملاحدة العرب، لا يفزعون ولا يشعرون بأي تناقض أصلا، وربما لم يسمعوا من قبل بهذه المعضلة، وربما جهلا منهم بإلحادهم يقنعون متابعيهم كل ساعة أن هناك شبهات، وأن الإنسان حر مخير، وأن المفترض في هذا النص أن يكون كذا ولا يكون كذا. دعاة الإلحاد العرب للأسف الشديد لا علاقة لهم بالإلحاد. ما استوعب الإنسان أن هناك شبهة إلا لأن هناك إرادة حرة، إلا لأن هناك اختيارية، إلا لأن الإلحاد خطأ. ما استوعب الإنسان وجود الشبهة إلا لأنه مكلف مخلوق لله. الإنسان، أي إنسان، مخير في قراراته. هذه الاختيارية ليست بناء على ذراته إطلاقا، ليست من منطلق العالم المادي. الإنسان مخير في قراراته، لديه إرادة حرة لأن لديه روح، لأن عنده تكليف إلهي. من هذا المنطلق فقط الإنسان مخير. من خلال الروح والتكليف الإلهي عرفت أنك مكلف، وعرفت أنك مخير، وأصبحت لديك إرادة حرة. عندما كفر الملاحدة بالروح والتكليف الإلهي اضطروا للقول بأننا في عالم جبري، وبأن السلوك البشري سلوك جبري. لكن في مشكلة كبيرة، وأنا صراحة أتعجب كيف لملحد أن يقتنع بإلحاده وهناك محاكم. في عندنا حاجة اسمها محاكم، في حاجة عند البشر اسمها قوانين، دساتير، مكافآت، عقوبات. هذه الأمور عليها إجماع فطري إنساني. كل البشر يؤمنون بضرورة العقوبة لمن أخطأ. لو كان الإلحاد صحيحا لأصبحت المحاكم والقوانين والدساتير والعقوبات والمكافآت وكل هذه الأمور مجرد وهم، مجرد شيء بلا معنى. لو كانت الجبرية صحيحة لما حوكم إنسان على أفعاله. كيف تحاكمني على جريمة
أنا مجبر على فعلها. أجمع البشر على أن هناك عقوبات ومكافآت لأنهم يعلمون بالإجماع الفطري الإنساني أن الإنسان مكلف ومسؤول عن قراراته. كلنا يعلم أن المجرم لابد أن يحاسب، لكن إلحاديا كيف تحاكم مجرما وما جرائمه إلا هرمونات، وما جرائمه إلا تفاعل ذرات، فكيف تحاكمه؟ القضاء والقوانين والمحاماة والدساتير وكل هذه الأمور تؤكد أن الإلحاد فكرة خاطئة. الإلحاد مرحلة غريبة من مراحل الجنون البشري والافتخار بهذا الجنون. الإلحاد يناقض كل إجماع فطري إنساني. والآن مع القاعدة التي تلخص ما سبق: لا توجد ذرة تخالف قانون فيزيائي. فعندما يخرج علينا ملحد عربي ليقول لنا أن هناك شبهات، فهذا دليل قاطع على أن الإلحاد خطأ أو أن الفيزياء خطأ. هذه كانت أول معضلة تواجه الإلحاد، والآن ننتقل للمعضلة الثانية. كيف أنت كملحد تقول أن هناك شبهات في الإسلام؟ كلامك عن الشبهات، شبهة الجهاد، شبهة الحدود، كلامك عن هذه الشبهات وأمثالها، هذا يعني أنك تؤمن بالقيم الأخلاقية المطلقة. في قيم أخلاقية يؤمن بها الجميع، وعلى أساس هذه القيم الأخلاقية قفزت إلى ذهنك الشبهة عندما تصورت أن هناك نصا معينا يخالف هذه القيم الأخلاقية المطلقة. في هذه اللحظة قلت أن هذا النص فيه شبهة. لن تعرف الشبهة ولن تجادل بأن هناك شبهة إلا لإيمانك المسبق بهذه القيم الأخلاقية المطلقة، إلا لإيمانك بأن هذه القيم مستقرة في فطرة كل إنسان. لن تؤكد على أن هناك شبهة ولن تناظر من أجل التأكيد على أن هذه بالفعل شبهة إلا لأنك تعلم بفطرتك أن هناك غائية أخلاقية. هناك غائية أخلاقية من المفترض أن تكون موجودة. هذا الشعور بضرورة هذه الغائية الأخلاقية يعود للفطرة والتكليف وليس لفيزياء حركة الذرات. الغائية الأخلاقية هي نتاج لشيء، هي نتاج لشيء لا ينتمي إطلاقا للتصور العبثي العدمي الذي ينظر به الملحد لهذا العالم. الغائية الأخلاقية والقيم الأخلاقية المطلقة المغروسة فينا هي نتاج للتكليف الإلهي، نتاج الفطرة والروح وليس قوانين الفيزياء. لولا فطرة القيم الأخلاقية وفطرة الغائية الأخلاقية لما قفزت إلى ذهنك شبهة، ولما فهمت أنها شبهة، وأن كل من ستلقيها عليه سيفهم أنها شبهة. أنت تعلم أيها الملحد أن الجميع بنفس فطرتك، أن الجميع بنفس رؤيتك، بنفس رؤيتك الأخلاقية الغائية. بهذا ظهرت عندك الشبهة وظننت أنها شبهة عند غيرك. ما عرفت الشبهة إلا للقيم الأخلاقية المطلقة، أو بمعنى أدق ما عرفت الشبهة إلا لأن الإلحاد خطأ. في حاجة اسمها معيار تكليفي داخل كل إنسان. بالإحالة إلى هذا المعيار التكليفي يتصور الملحد أن هناك مشكلة أخلاقية في هذه المسألة أو تلك. الملحد يعلم أن نفس هذه المشكلة الأخلاقية سوف تظهر عندك حين تعرض نصا شرعيا معينا على هذا المعيار التكليفي الأخلاقي الذي عندك، وهذا لأنه يثق تماما في أن هذا المعيار التكليفي عند كل إنسان. كلما اشتدت شراسة الملحد في الدفاع عن شبهاته وأنه مستعد للمناظرة للتأكيد على شبهاته، كلما ضحكت في نفسك على حاله، وكيف أنه يقطع بهذه الشراسة ودون أن يدري أنه مكلف، يقطع أنه ليس ابنا للطبيعة الجبرية، يقطع أن هناك قيما أخلاقية وغائية أخلاقية، يقطع بهذه الشراسة التي يدافع بها عن شبهاته ودون أن يدري، يقطع بأن البشر مكلفون مسؤولون محاسبون، يقطع بأنه مخلوق لله. العالم كله من حولك بريء أخلاقيا. هذا الجدار
لا يعرف لا خير ولا شر. ليس هناك ذرة أو حجر أو جبل أو مجرة أو نبات أو حيوان يعرف القيم الأخلاقية. العالم كله من حولك بريء أخلاقيا، كما قلنا تحكمه فيزياء حركة الذرات. ليس هناك خير ولا شر، صواب ولا خطأ، قداسة ولا نجاسة. ليس في هذا العالم أي شيء من هذه الأمور. أنت وحدك الذي تعرف معنى الخير والشر، الصواب والخطأ، القداسة والنجاسة. أنت وحدك المكلف، أنت وحدك الذي لا يمكن أن تكون بريئا أخلاقيا. ما ينفعش تكون بريء أخلاقيا، إما أنك خير أو شرير، لأنك مكلف، وليس مكلفا على وجه الأرض إلا الثقلين الإنس والجن. فلو أتاك إنسان وقال لك أنا حيوان بريء أخلاقيا، فلن تقبل منه هذا الكلام. سوف تصنفه بناء على سلوكياته، بمقارنة هذه السلوكيات على معيار الخير والشر، على معيار التكليف. لا يمكن للإنسان أن يكون حيوانا حتى ولو تمنى ذلك من كل قلبه. خياره الوحيد أن يكون صالحا أو فاسدا، خيرا أو شريرا. هيا ننتقل للإشكال الثالث الذي يواجه الإلحاد. كل إنسان عنده نعمة العقل، يعقل المعاني، يعقل المفاهيم، والعقل يعقلك عن الخطأ، يعقلك عن الوقوع في الزلات. ومن خلال هذا العقل أيضا تعقل أن هناك شبهة. لو كان الإلحاد صحيحا وكنا في عالم مادي لما كان هناك عقل. لا وجود للعقل في الإلحاد، مفيش حاجة اسمها عقل في الإلحاد. في الإلحاد فقط يوجد الدماغ بما فيه من نشاط كهربي عصبي، نشاط يخضع لقوانين فيزياء الذرات. هذا فقط المتاح في الإلحاد. لا وجود للعقل في الإلحاد، هي فقط أنشطة كهربية في الدماغ. هذه الأنشطة تفرز أفكارا، ولا يمكن الثقة في صحة هذه الأفكار. فالأفكار سوف تكون مثل مخرجات الحواسيب المعقدة. سيصبح هذا الدماغ إلحاديا مجرد حاسوب معقد، وبالتالي سيفرز مخرجات على شكل أفكار، وهذه المخرجات تشمل أفكارا. هذه الأفكار الناتجة عن هذه الحواسيب المعقدة في الدماغ البشري لا يمكن أن نثق بقراراتها، لأن مخرجات الحواسيب قد تكون أوهاما. ولذلك داروين عندما فكر في هذه المعضلة، وهي قضية الثقة في الأفكار التي يفرزها الدماغ البشري، قال: يراودني الشك الآتي: هل يمكن لدماغ الإنسان، والذي أؤمن أنه تطور عن كائنات أدنى، هل يمكن أن يكون لدماغ الإنسان أي ثقة؟ هل يتمتع بأي قيمة أو يستحق أي ثقة؟ من نظرة إلحادية مجردة لا ثقة في الأفكار التي يفرزها الدماغ. ولذلك الملحد السابق كلايف لويس كان يقول: إذا كان الإلحاد صحيحا فلا يمكن أن أثق في أفكاري، وبالتالي لا أستطيع أن أثق في الإلحاد، ولذلك فلا يوجد سبب لأكون ملحدا، وبإيجاز لا يمكن أبدا أن أستخدم أفكاري في عدم الإيمان بالله. طبعا ده كلام عميق، ملخصه: بدون إيمان بالله لن يكون للأفكار أي معنى، ولن يكون للعقل وجود، وبالتالي فليست هناك آلية حتى أثق بالإلحاد. لن تعقل الإلحاد وتؤمن بصحة إلحادك إلا لو كنت تؤمن أن لهذا العقل أحكاما صحيحة، وهذا لا يتأتى إلا بالإيمان بالله. القرار الإيماني أو الإلحادي مبناه أن الإنسان له عقل، وأن لهذا العقل أحكاما صحيحة، وهذا الإيمان بصحة قرارات العقل لا يتأتى إلا بالإيمان بأني مخلوق لله. إذن بدون العقل لن تعرف صحة إلحادك، ومن باب أولى لن تستطيع أن تثق في صحة الشبهة. سبحان الله، حين يدافع الملحد عن الشبهة هو في الواقع يدافع عن خضوعه للتكليف الإلهي، فهو لن يفهم الشبهة إلا وهو خاضع للتكليف الإلهي. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها، كلنا خاضعون لله شئنا أم أبينا. إذن لو أن ملحدا طرح شبهة فلا بد أن تهدم له إلحاده قبل أن تجيب عن شبهته. لا بد أن توضح له أن استيعابه للشبهة
ينبني على أركان ثلاثة: أن الإنسان له حرية إرادة واختيارية، وأن هناك قيما أخلاقية مطلقة وغائية أخلاقية، وأن هناك عقلا أحكامه صحيحة. لا يمكن أن يستوعب شبهة لو اختل ركن واحد من هذه الأركان. وبعد أن تكون هدمت له الحادة، تبدأ بهدوء في الإجابة عن شبهته لو بقيت الشبهة أصلا. تبدأ بهدوء في الإجابة عن شبهته لو بقيت الشبهة أصلا. طيب لو كان الشخص الذي يطرح الشبهة مسلما، واحد مسلم عنده شبهات، في البداية يمكن أن نحصر الشبهات في الإسلام على صور ثلاث: إما آثار ضعيفة، أثر لا يصح، أو اجتهادات غير معصومة، اجتهاد لأحد العلماء غير معصوم، أو تصور عقلي يطرحه صاحب الشبهة ويقدم هذا التصور العقلي على النص الشرعي. هذه صور الشبهات في الإسلام. وهنا لنا أن نسأل: كيف تكون مشكلتك مع أثر لا يصح أو اجتهاد غير معصوم أو تصور عقلي تقدمه على النص الشرعي، ولا تنتبه في نفس الوقت لما لا حصر له من النصوص الصحيحة الثابتة التي تتناول معجزات وقعت على يد النبي محمد صلى الله عليه وسلم، معجزات وآيات نقلها أصدق الناس الصحابة. لو سلمت فرضا بالشبهة لكان من باب أولى أن تسلم بهذه المعجزات، لأن النقل واحد. لو سلمت بالشبهة لسلمت بهذه الآيات المبهرة، القرآن الكريم، هذه الآية الخالدة العظيمة، هذا النبي وسيرته وما فيها من آيات لا تجري إلا على يد نبي، هذه البشارات بقدوم النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يبعث بمئات السنين، وهذه أمور عرضناها في حلقات سابقة. فكيف تنشغل بشبهة ولا تنتبه لكل هذه الآيات؟ بل ما من شبهة إلا وتحمل في داخلها آية مستقلة على صحة الرسالة، وهذا أمر رصدناه في كل شبهة رددنا عليها في هذه القناة. فكيف لا تنتبه لكل هذه البراهين على نبوته صلى الله عليه وسلم؟ سيقول لك: أنا مسلم، أقطع بنبوة محمد صلى الله عليه وسلم، أسلم بهذه البراهين، أسلم بأدلة صحة الرسالة، لكن عندي إشكال في هذه الشبهة. قبل أن تعرف جواب إشكالك لابد أن تسلم أن هذا الإشكال ناتج عن تصور وهمي في عقلك. تصور وهمي. لماذا أقطع بأن كل شبهة حتى قبل أن أعرف الرد عليها أن هذه الشبهة أو هذا الإشكال مجرد تصور وهمي؟ لماذا؟ لأنه بالحجة العقلية لو افترضنا أن إنسانا طبيب معاه شهادة الطب ومعاه شهادة مزاولة المهنة، هل تشك في كونه طبيبا لمجرد أن هناك دواء لم تفهمه، لم تستوعب لماذا وصف هذا الدواء؟ لا طبعا. هل تشك في كونه طبيبا لمجرد أن مريضا لم يصل للصورة المرجوة بعد العلاج؟ لا طبعا. فثبوت الطب له يجعلك تستوعب أن بعض الوصفات قد تخفى حكمتها عنك، فلا ترد إلى ذهنك مشكلة طالما علمت أنه طبيب، بل تعلم يقينا وتماما أن ما لم تفهمه هو نتاج لقلة علمك. طيب هذا الكلام في حال طبيب ليست وصفاته وحيا يوحى، ومع ذلك أنت تبرر له كل ما لم تفهمه. فكيف بالنبي الذي يوحى إليه الذي لا ينطق عن الهوى؟ كيف بالنبي المعصوم الذي تسلم بنبوته طالما ثبتت عندك النبوة واستقام لك الاعتقاد الغيبي عبر الأدلة والبراهين على صحة نبوته؟ فمن البديهي ألا يضرك ما لم تفهمه. سوف تقطع من البداية أن شبهتك مجرد تصور وهمي. طالما ثبتت نبوته صلى الله عليه وسلم عندك فلا تضرك شبهة، فما بالك وكل شبهة في الإسلام تم جوابها. أهل العلم أولو الألباب ما تركوا من شيء إلا بينوه للناس، ما تركوا من شبهة ولا شاردة ولا واردة ولا شاذة ولا فاذة في دين الله إلا بينوها للناس، إلا وردوا على كل شبهة. فأنت فقط تجرد لله وابحث في الرد على شبهتك، وسوف تعجب من بساطة هذه الشبهة ومن كونها فندها أولو العلم من زمن. لو استقر في ذهنك ثبوت النبوة وصحة الرسالة سوف تصغر في عينك أي شبهة، وسوف يكون البحث
فالرد على الشبهات فقط من باب النظر في أبواب الحكمة الإلهية ومزيد تعلم في دين الله، وهذا المفترض أن يكون حال كل مسلم مع الشبهة، وليس أن يهتز لشبهة لمجرد أنه لا يعرف جوابها. علمنا الله وإياكم ورزقنا الثبات، آمين. وفي الأخير إياك أن يستخف كملحد بشبهة، إياك. فما للإلحاد أن يستوعب شبهة، وليس له أن يطرح شبهة، وليس له أن يفهم حتى أن هناك شبهة. لو عرفوا إلحادهم لما تجرؤوا على طرح شبهة، لأن استيعابهم للشبهة يدمدم إلحادهم. فلا يستخفنك هؤلاء الذين لا يعرفون حتى إلحادهم، ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. والسلام عليكم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.